من يوم طلعت من البيت وهو يقول ما هو مصدق، يقول انا بروح انا بروح انا بروح. والله ليه ركبت السيارة ويقول انا بروح، ما هو مصدق. اطلع يا كوكو. اقول الله يجعلني فدوتك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صل على الرسول، صل يا كوكو. ايش فيك تناظرني؟ صل يلا صلع يا ولد، صل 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 على الرسول. يا ترارارام ترارارارارارارام. يلا غن. ترارارام. يلا صلي يا ولد. وين نصلي يا كوكو؟ ما هو وقت صلاة، الله يهب لك حظ، قول امين. ما هو وقت صلاة. طبعا رايح عند احد الزملاء عصرية كذا عنده، الله يوفقه ويسر امره. انت وسخ. انا وسخ؟ وش سويت لك؟ بدون سبب، بدون سبب انت وسخ كذا على طول. ايش رايك؟ تبغى انزلك الممشى هنا؟ والله ودي انزله هنا، ابغى اشوف احد بيعرفه ولا لا. والله انا كوكو. بتقول لهم كذا، تقول والله انا كوكو، ها يا كوكو، بتقول لهم كذا. كوكو انا احبك يا ولد. والله اني احبك. قل هو الله احد الله الصمد. الله يجزاك خير. قلبه عامر بالايمان. عشان تدرون ودي اطلبكم طلب وما تردوني فيه، تعرفون العين حق، بس ابغاكم عادي اذا شفتوا كوكو تذكرون الله، تقولون ما شاء الله تبارك الله، مع انه وسخ لكن اذكروا الله عليه. الله يعطيكم الف عافية. ايه شوفنا بننزل، لا اسمع لك نفس الكلام الوسخ لا اسمع. خليك شاطر. يا كوكو ما انت بصاحي. ايش رايكم في الجميل هذا؟ ما شاء الله تبارك الله. كمان عندنا الفرخ هذا كمان، ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لكم فيه. صور الخبر، الخبر، صور صور. ايش تبغى يا ولد؟ ما شاء الله هذا ياكل الصراحة ما شاء الله. ايش تحب نسميه يا كوكو؟ ايش سميته هذا؟ هذا سيلفر. سيلفر؟ إيه. وانا اذا سمحت ابغى المتابعين يسمونه، لاني والله ما قد سميته. والله اذا تبغى كلمتي وانا ادري ايش بيقولون. ايه بيقولون سمى على الشيخ. ها والله ما عندي مشكلة. سمى كوكو. والله وانت؟ والله يستاهل. سيلفر. ان شاء الله يطلع على السلفر. مرة. مرة. ما والله والله لو تسمي محبوبه اتوقع ما بيتكلم، خله. جرحتني والله جرحتني، للامانة جرحتني، اعتذر. خله سيلفر. ايش رايك فيها ديما؟ والله حلو. تشوفينه في اليوتيوب؟ ها؟ ايوه. الله يسعدك ما شاء الله تبارك الله. اشوفه هذا يتابع معانا ويقلده. هذا يغني هالصيصان. ما شاء الله. بالله تقول لي هذا يا الوليد انها يعني لقط كلام كوكو كله؟ الصيصان عنده الصيصان، وعنده اسكت يا ولد، وعنده اسكت يا ولد، اسكت يا وسخ، كلمات واسكت يا وسخ. يقول كلمات كثير. جبه جبه جبه. شوفوا ذا ما شاء الله تبارك الله، تقريبا اخذ من كلام كوكو. جبه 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 في ال stand، في ال stand. الله يحبه. حبيتهم يا كوكو، حبيتهم. مؤدبين والله مؤدبين، الله يحفظهم لابوهم وامهم. ليه؟ ليه؟ نبغى نسمر انا وياك، وباقي بصورك، وباقي بجيب محبوب. تبغى تنام؟ ليه؟ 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 أنت وسخ. انا ماني وسخ، انا ماني وسخ، انا احبك، انا احبك، احبك، احبك. احبك احبك والله احبك. أنا بروح أسمع. اقول لك وش دخلك فيهم انت؟ يقول سكتهم، سكت الجيران. يا الجيران اذا انتم تتابعوني اسكتوا، الله يرحم لي والديكم، ازعجتوا كوكو. خلاص بيسكتون ان شاء الله يا كوكو. أنت خلاص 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 بيسكتون بيسكتون. ارقص. يلا يلا يا كوكو. ايش يلا ايش؟ تبى تنزل تضاربهم ولا ايش؟ يا ولد وش دخلك فيهم؟ وش عليك فيهم يا اخي؟ في بيتهم يتكلمون بكيفهم. لا اله الا الله، حتى الجيران ما سلموا من كوكو. كوكو انا خلاص. يا وش عليك منهم؟ وش عليك منهم؟ حلوة، وش عليك منهم؟ خلهم. ما بيعصب عليه. انا اذا عصبت مشكلة بعدين، خاف الاوعية الدماغية هني تتفقع. ماسك نفسي هاليومين. اشرب. ايش تبغى يا ولد؟ الله يا كوكو. جالس يشربك تقول لي شرب. انا بروح. لا لا خلاص خلاص خلاص، انا اسف انا اسف انا اسف.